هاي، كيفكن؟ اليوم وصفتنا كتير لذيذة، هي حلا تيراميسو. رح أعلمكن كيف ممكن نعملها بطريقة كتير حلوة مع ديكور بسيط يزين طاولتكم. بهالفيديو بدي أعلمكم كيف نعمل موس الجبنة، وبالإضافة لكريمة نزين فيها التيراميسو وحشوة لذيذة وطريقة تطبيق كتير حلوة. فإذا حابين تشوفوا الفيديو كملوا معي للآخر. وقبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا أكيد تعملوا لي سبسكرايب لايك وشير. وهلأ خلونا نبلش. بدي أحضر أول شي قاعدة التيراميسو، رح أعملها من السابلة، والمقادير مثل ما شايفين رح أكتب لكم إياهم كلهم بصندوق الوصف. طبعا هالشي خياري، بس أنا حبيت أعملكم طريقة تقديم الحلا بطريقة مودرن، فإذا حابين تستغنوا عن هالمرحلة فيكم. طريقة السابلة كتير سهلة، بدنا نحط كل المكونات سوا، بعدين نعجنهم ونخبزهم حتى يصير عنا لون جولد أو ذهبي. هون عم نحط الطحين والسكر البودرة والفانيلا، وبدي أحط رشة الملح بالإضافة لصفار بيض. هون تقريبا العيار كتير صغير، فبدي أخذ نص صفار بيضة حتى أعمل العجينة بقياس القالب اللي عندي. القالب اللي بدي أعمله بقياس 23 ب23 مربع. هلأ حطينا صفار البيض وبنبلش نخلط على ايدنا. اكيد فيكم تعملوها على ميكسر، بس حبيت اعملها على ايدي يعني لانه الكمية صغيرة. هون ضفنا الزبدة بحرارة الغرفة اكيد، وهلأ بنعجن وبنحمي الفرن على درجة حرارة 160 وبنخبزها تقريبا بحدود الربع ساعة. طبعا نحن وعم بنمدها لازم نمدها بين ورقتين زبدة لانه شوي بتلزق، تكون طرية لسه. فبنمدها بقياس القالب اللي عندي، وبعدين أهم مرحلة إني أنا فرزها بحدود الربع ساعة للنص ساعة قبل الخبز. هلأ هيك مديناها مثل ما شايفين. بدي أعملها مربع أنا، فبشيل الزوايد وبظبط على أساسها، وهيك جهزنا العجينة وهلأ بنحطها بالفريزر. هلا بالنسبة للخبز لازم تنخبز بشكل كتير منيح حتى نحصل على لون ذهبي. ما لازم يضل لونها أبيض حتى ما وقت نطبقها مع الكيك تطلع معنا لونها ما حلو ورح ترطب بسرعة. فإذا خبزتوها زيادة أحسن ما إنه ما تخبزوها أبدا، أو يكون الخبز ما منيح. فهون أنا هلأ بعد ما فرستها شفتوا شلون قطعتها بشكل مربع. رجعت حددت الحواف، وهون بعد الخبز بعد ربع ساعة شوفوا كيف لونه. هلأ بتركها على طرف. المرحلة الثانية بدي جهز كريمة الجبنة أو موس الجبنة. هون عندي أنا الجيلاتين. بدي دوب الجيلاتين مع المي واتركه ينقع الجيلاتين يمتص المي، بعدين بدي دوبه وحطه بالبراد ليصير عندي شي اسمه ماس الجيلاتين. المقادير عنا سكر وويبنج كريم وصفار بيض. بدنا نعمل شي بيشبه الكاسترد. فأول شي كشي طبيعي للكاسترد انه نخلط صفار البيض مع السكر نكسره، بعدين بنسخن الكريمة على النار لتغلي، بعدين بنعدل المواد عن طريق إضافة الكريمة يلي انغلت لصفار البيض والسكر، ونرجعهم على النار حتى يغلوا أو يصيروا كاسترد بدرجة حرارة تقريبا 82-80. هون غلى معي الكريمة غلت، ونضيفها للمزيج مثل ما قلت لكم، وبعدين بنرجع وبنحطها على النار. هلا كيف بعرف اذا ما عندي ميزان انه صار الكاسترد تمام؟ بس بلش يغلي اتركوه تقريبا دقيقتين وبعدين طفوا. بيكون المزيج وصل لدرجة حرارة 82 وانطبخ الصفار عنا وصار كاسترد. هلأ هون بعد ما غلى بنطلعه بنحطه بقلب جاد تاني حتى شوي يبرد، وبنضيف ماس الجيلاتين مثل ما شايفين. هيك صار شكل الجيلاتين بعد ما حطيته بالبراد. هلأ أنا ليش بردته؟ مشان يبرد المزيج أسرع. وهون بالميكسر عم برجع بخفق لنقي المزيج وغلفه بنايلون وحطه بالبراد لتاني يوم. طبعا بقيت الجبنة بضيفها هاي وقت بدي طبق القالب. هلا بدنا نحضر صوص التشريب يلي بدنا نشرب فيه البسكوت يلي عنا. بنحط مي وسكر ونسكافيه.
نغليهم على النار ليذوبوا كل المواد سوا، وبس هيك بحطهم على طرف ليبردوا. بكون بهالوقت بحضر باقي المقادير يلي عندي. هيك بلش يغلي معي، بفضيه بقلب جار وبتركه على طرف. هلا بدي احضر كريمة الجبنة يلي بدي زين فيها قالب التيراميسو. عنا هاي المواد اللي شايفينها كلها موجودة بصندوق الوصف: سكر، وبين كريم، حليب أو كريمة. هون عم ضيف يا حليب يا كريمة، فيكم تحطوا الاثنين. بنحط معهم السكر وبنغليهم على النار، وبعدين بضيف لهم الجيلاتين أو ماس الجيلاتين. وبعدين بدي جيب هاند ميكسر وضيف الجبنة والكريمة، باقي الكريمة. طبعا بدي استخدم الميكسر حتى يطلع معي مزيج ناعم، والجبنة اتأكد انه الجبنة دابت مع الخليط. طبعا فيكم تستخدموا اي نوع جبنة بدكم اياه، المهم يكون جبنة كريمي. هيك صار جاهز معنا. هلا كمان بنغلفه، بنحطه بالبراد تقريبا ليلة كاملة او اقل شي 6 ساعات. اكيد بنغلف السطح بالنايلون بهالشكل. هلا بنجي لمرحلة التطبيق. طبعا فيكم تعمل مقادير الصبح وتطبقوا المساء او العكس. هلا بنجيب نايلون وبنغلف القالب اللي عنا من جوا، وبعدين بدنا نجيب السابلة اللي عملناها وبنطبقها بقلب القالب. اذا كانت شوي كبيرة فينا نقصها او نحفها بالسكين حتى تجي على قد القالب. بدي احتاج لطبقة كراميل جناش. انا عاملة هالوصفة من قبل، بتلاقوها بقناتي، رح لكم رابط بصندوق الوصف. بنسخنها شوي بعدين بدها الطبقة رفيعة فوق السابلة. طبعا هالمرحلة كمان اختيارية، بس انا حبيت ضيفها حتى تعطي نكهة طيبة للتيراميسو. هلا بحطها بالفريزر تقريبا ربع ساعة. بكون هلا بجهز موس الجبنة. هلا نحن قبل بيوم حضرنا كاسترد موس الجبنة. هلا بدنا نضيف الجبنة بنضيفها وقت بدنا نعمل او نطبق التيراميسو حتى تكون الكريمة معنا فريش. فهون انا رخيت الجبنة وبدي رخي كمان الكاسترد، بعدين بدي ضيفهم لبعض واخفقهم كتير منيح حتى يصير معي كريمة ناعمة. هلا اذا ما حابين تعملوا قاعدة السابليه وكراميل الجناش وهالقصص كلها، فيكن تجيبوا بايركس وتحطوا طبقة جبنة وطبقة بسكويت. بتصير تيراميسو بالطريقة التقليدية، بس أنا حبيت أعملها بطريقة مودرن أكتر، فعملت هالخطوات كلها. هلا هون أنا عندي بسكويت الليدي فينجر، بيكون هيك شكله. هذا خاص بالتيراميسو، فيكن تستخدموا أي نوع بسكويت بدكن إياه، بسكويت سادة. بنحطن هلا على طرف، بعدين بنكمل تطبيق. هلا هون انا للاسف نسيت اكبس زر التسجيل، فمديت طبقة موس الجبنة على طبقة جناش الكراميل، وبعدين بدي صف البسكويت. طبعا البسكويت الليدي فينجر بدنا نغمسه بقلب التشريبة اللي عملناها من النسكافيه. طبعا تكون باردة التشريبة اللي عملناها باليوم. هلا بدي صفهم جنب بعض بهالطريقة، بغطي كل الكريمة اللي عندي بالبسكويت. هلا فيكم تعملوا كذا طبقة، بس انا عملت طبقة واحدة. يعني من اول شي القاعدة سابلة، بعدين حطينا جناش الكراميل، بعدين حطينا موس الجبنة، بعدين حطينا البسكويت. وهلا بدي احط فوق البسكويت او الليدي فينجر كمان موس الجبنة. وبعدين بدي احط التوبينج هو كريمة الجبنة اللي عملناها. فيكم بدال كريمة الجبنة انه تختصروا وصفات، فيكم تخفقوا كريم شانتيه عادية وتزينوا فيها. هلا هيك بعد ما صفينا البسكويت بدنا نكمل نحط موس الجبنة، نوزعه على كامل البسكويت. هالعيار مثل ما قلت لكم بكفي لقالب 23 ب23، او فيكم تصفوهم ببايركس وتقطعوا قطعة عادية، ما ضروري يكون عندكم أكيد قالب. هلا بعد هالمرحلة بدي أحط هيك شوية خيوط من جناش الكراميل، كمان هيك بعطيها اكسترا للطعمة بهالشكل. ما بدي كتر لأنه أنا حطيت طبقة من تحت رفيعة مشان ما تصير كتير حلوة. بوزعها بهالشكل، بعدين بحطه شوي بالبراد
لبين ما احضر الكريمة للتوبينج. طبعا هاي الكريمة اللي حضرت لكم اياها قبل، بس بدي اخفقها. بتحسوها انه كتير طرية هي، بس انا بحتاج هالقوام حتى يعطيني الفورم اللي بدي اياه وقت بدي شكلها. بجيب التيب المدور وبحط الكريمة بلش بعمل الاشكال. مثل ما قلت لكم فيكم تستغنوا عن هالكريمة، تحطوا كريمة عادية مخفوقة، بس أنا بحب أعملكم وصفات زيادة حتى يصير عندكم موسوعة كاملة من الوصفات. فيكن أكيد تستخدموها لغير أنواع حلا أو لكاسات التيراميسو، كاسات تشيز كيك، كله بيزبط. هلأ بناخد هيك وبنسحبها بهالسحبة. شوفوا كيف عطتني المطة. بنكمل على كامل القالب، بعدين بنزينه تزيين كتير بسيط. رح رش عليه الكاكاو بهالطريقة، وبعدين اعمل تكنيك بالشوكولا. هلا افرجيكم كيف، خليكم معي لتشوفوا كيف بدي اعمل ورق الشوكولا. فك القالب كل رواق، شوي شوي بسحبه بهالطريقة، وبعدين بسحب النايلون. طبعا فيكم تفرزوا القالب بهالمرحلة حتى تسهل معكم تطالعوا القالب. هلا بصف بسكويت حواليه، نفس البسكويت اللي استخدمته للحشي بقسمه بالنص وبزين فيه القالب الكنار. وبعد ما اخلص بجيب ريبون باللون اللي بدكن اياه وبلفه على البسكويت حتى تثبت البسكويت وما توقع، كمان بيعطيه شكل حلو. لما بدنا ناكله اكيد بنشيل الريبون وبنبلش قص. هلا لديكور الشوكولا بنحتاج اي نوع شوكولا بدكن اياها. انا استخدمت الميلك كومباوند، الشوكولا البديلة، لانه ما عندي وقت اصلا اني اعمل تمبرينج للشوكولا. وبجيب من هالنايلون اللي لفيته حول القالب نفس النوعية، بقصة وبثبتها على حافة الطاولة. مهم تكون انت ثبتوها على حافة الطاولة، نحط تحتها شوية مي حتى تلزق مزبوط ونمسحها مزبوط. بعدين بنجيب طرف السكين بعد ما ندوب الشوكولا بهالشكل، بنحط الزاوية هيك. بس وصلنا للنص نرفع ايدنا. انا هون تعمد اني خربت، شفتوا كيف لما حطيت السكين للاخر ما زبطت معي، فبدي ارجع عدلكن اياها. بنحط السكينة مثل ما قلت لكم على الطرف، وصلنا للنص نميلها، بنرفع ايدنا وبنسحب الخيط هيك بهالشكل، وبعدين بنحطها على اي سطح عنا مايل حتى تعطي شكل مدور شوي. بنتركها لتنشف او تجمد، فينا نحطها بالبراد. وهلا بنجي للزينة النهائية، بنفكها شوي شوي من على النايلون بهالطريقة، وبعدين بنزين فيها القالب تبعنا. وهيك بتكون وصفتنا صارت جاهزة. ان شاء الله تكون عجبتكم، ويلي بيطبقها بعتولي على الفيسبوك او الانستغرام بحسابي ويندي بيستري، واشتركوا بصفحاتي على الفيسبوك والانستغرام والتيك توك ويندي بيستري، ولا تنسوا اكيد تعملوا لي سبسكرايب. وشكرا كتير للمتابعة.